شلون ضيقه اذا السبعة معه؟ طلع من ايدها سبعة. زين شو زين؟ زين سبعة. يلا مين بده يلعب؟ بستون ثلاثة. يا ربي والله ما عم بفهم شيء عليك. يلا شو زين؟ طب ما عم بفهم اللعبة، فهموني يا ما اصغر ورقة بعد. حاول اشوف العاب.